من المسلي أن يتنافس الجميع على قطعة البيتزا الأخيرة. يعد تحضيرها أكثر متعة من أكلها حتى. كل ما تحتاجونه هو الطماطم، الموزاريلا، الحبق الطازج، الملح، السكر، الخميرة وزيت الزيتون لعمل هذه الوجبة الشهية. سيأخذكم سوق الطبخ خطوة بخطوة لتحضير بيتزا مارغريتا الشهية هذه. كابريسي بيتزا بايتس. إنه من الرائع دوماً تناول وجبة سريعة سهلة التقديم، ويمكن إضفاء طابع خاص عليها بزيادة بعض المكونات. سيشاركك سوق الطبخ بعض الوصفات الرائعة والتي ستوفر لك ما تبحث عنه بالضبط. مصنوعة من عجينة البيتزا، صلصة الطماطم، جبنة الموزاريلا وبعض الطماطم الكرزية. كابريسي بيتزا بايت السريعة والسهلة، مثالية للوجبات الخفيفة أو المقبلات. إذن ماذا تنتظر؟ هيا بنا نبدأ.
دعونا نعد وجبة غنية بالبروتين. بيتزا المافن الإنجليزية بالبيض الخالية من اللحم هي من أجلك، وتجهز في أقل من 10 دقائق. اصنع هذا الطبق البسيط بالبيض المسلوق والطماطم والجبن على المافن الإنجليزي لوجبة سهلة أو وجبة صغيرة من البيتزا الصغيرة. هذه الحيلة العبقرية لاستخدام ما تبقى من البيض المسلوق أثبتت أنها لذيذة جداً، وغالباً ما نجد أنفسنا نحضر عجنة خاصة فقط لإعداد هذه البيتزا الصغيرة. سوف يرشدك سوق الطبخ خطوة بخطوة لإعداد هذه البيتزا بالمافن الإنجليزية والبيض.